فيك هذه الكحة وفي هنا شيء ماسك بصدرك مثل البلغم، تحاول تطلعه ما تقدر، صح؟ وفيك ضيق في التنفس إذا جيت تنام، صح؟ بعطيك الحل اللي نفعني أنا، والله قبل 3 أيام جربته ونفعني 100%، نظف لي صدري كامل، وبإذن الله بنقل لكم إياه وأفيدكم بإذن الله، تستاهلون بالله. شيرون المقطع قلب واضغط ال3 النقاط ونسخ لي السهم 3 مرات. اتفقنا؟ شوف، أول شيء هذه الكحة والضيق هنا من زيادة الدخان، الله يكفينا وياكم شر الدخان ويبعدنا عنه. بس بعطيك هذه الوصفة تنظف لك الصدر وتنظف لك الرئتين وتنظف لك التنفس 100%، وشيء موجود في كل بيت بإذن الله، وإذا ما هو موجود في كل بيت عند محل العطارة، والله ب10 ريال و10 ريال 20 ريال. تمام؟ اتفقنا؟ واحد هذا الشيء. تقول لي وش هذا؟ اسمه زعتر. تمام؟ تروح لعند العطار تقول له عطني زعتر. وهذا الشيء الثاني تقول له عطني ينسون. تمام؟ اتفقنا؟ زعتر وينسون. شوف، يوم بيوم إذا جيت الصباح تحط 2 ملعقتين زعتر على ماء على 2 كاستين موية، وتخلي لين يبدأ يغلي، وتسكر عليها النار وتخليه يفتر 10 دقائق وتصفيه وتشربه.